متقدمة في الكاس العالم، راه معناتها عندها des stars، عندها ومازالت عندها. هي المشكلة فيش؟ مازالوا عندها minimum فما 15 ملاعب اخرين يلعبوا برا، نتاع البرسا اللي عمره 15 زاد باش يلعب مع ال U 23، U 23 هكا. donc الحقيقة شو نقول لك، منتخب ثري بالملاعبيه، عنده ملاعبيه calibre كبار. وبيننا الايام يمين انت تشوف المنتخب المغربي هو déjà قاعد يقارع في المنتخبات الكبرى وباش يقعد في standing نتاع فرنسا، برازيل، البرتغال هذوك. l'objectif لكن واضح انه تحقيق كاس افريقيا القادمه، معناها باش تاكد ال performance الكبيرة اللي عملتها في كاس العالم. شوف، الركراكي ما عنده حتى خيار، حتى عذر. حتى عذر، خاطر الملاعبيه موجودين، ال fédération موفرت له كل امكانيات التربصات، كل شيء معنا، فهمت؟ ما عنده حتى عذر انه ما يهز coupe d'Afrique القادمه. الارقام الحقيقة تحكي، ارقام نقول لك 23 لاعب في l'Europe، 13 في الدوريات الكبرى. محمد، ارقام عالميه. ترى انه المنتخب المغربي ممكن عنده بعض النقائص في بعض المراكز ولا المنتخب كامل حسب رايك في افريقيا ترى هو الافضل حاليا؟ شوف محمد. شوف شوف، اول حاجة المنتخب المغربي في l'Afrique ال rendement نتاعو مش كيف مثلا في ال Champions League، قبلها Coupe d'Afrique ما شفناهوش كيما Coupe du Monde، ماهوش كيف. ماهوش مع الركراكي. لانه l'état، لكن هما نفس الجوارات، لكن l'état تاع المحيطة به في l'Afrique وكذا وسخانه وتيرانات ما تلائمش الملاعبيه. اللي هما 23، قلت لي انت étrangers، 23 يلعبوا لبرا، يعني مازال التاقلم ناقص في l'Afrique، لكن هما قيمة ثابتة كملاعبيه، قيمة ثابته، haut niveau قيمة ثابته. لكن هذا زاد من جملة التسهيلات للمدرب، هذا يعني كما نقولوا بونيس اللي هو لانك تلقى انت على شكون تعمل، عندك les doublures، كي تلفت البنك تلقى شكون تهبط، تلقى قيمة ثابتة تهبطوا. حتى وقت اللي صار. تعب تويكا، ولينا نقول توا في ال football moderne تويكا ولات كل شيء بالحسابات. توا امين انت يجيك يقول لك عندك هنا، يقول لك l'analyste، يقول لك تك تك، يضرب على l'ordinateur، يقول لك كذا، يقول لك راهو ça y est مازال، ça y est وفال، ça y est les formes تاعو ما عادش ربع ساعة مازال كامل. تعلمها في stage. إيه نتعلم، هو اسمعني. لا، انا اللي يعجبني فيه يقول لك تعلمت حاجه، ما نعرفش قاعد نتعلم. لا لا. جوارديولا قال لهم انا اكبر سارق في العالم، انا نسرق المعلومة لكن نطورها. انت سارق زاد. إيه نسرق المعلومة لكن نطورها، l'imagination تاعي حاجة اخرى. Scout و scouting plutôt، les scouts بتاع المغرب وتقصي او الاكتشاف المواهب يخدموا على طول يعني في المغرب. سليم الجباري مثلا، لاعب اتلتيكو مدريد اللي اقل من 19 سنه، ينتمي لمنتخب اسباني. كما انا ذكرني برشا في حكاية حكيمي، في تصريح ليه مع beIN Sport قال كنت مع منتخب اسبانيا لمدة عامين، الفئات السنية الشابه. بالله قداش واحد من اسبانيا في اسبانيا؟ برشا برشا برشا. ما هو انت التموضع الجغرافي نتاع البلاد زاد يعاون. bien sûr، بيناتهم بحر، مضيق طارق. بحر. قال لك المرحلة دي نعتبرها مرحله تجارب مع اسبانيا، جربت. normalement يعطيه الزودياك. شكون؟ ماشي جاي على اسبانيا. خلينا نكمل. تفضل. خلينا نكمل، ما يعني الحصة هكا برشا. محمد، من فضلك محمد، ما يعني الحصه. قال الانتماء دفعني لاختيار المغرب ونتمنى ان نلتحق مستقبلا بالمنتخب الاول. هذا يلعب في اتلتيكو مدريد، اقل من 19 سنه، سليم الجباري. اي وقتاش قال هذه؟ توا dernièrement، نهارين هذوم. قال ما دفعني لعدم تلبية النداء لتمثيل اسبانيا هي المشاعر والاحاسيس، لان الدماء تدفعك لاختيار المنتخب الاصلي، وهذه الامور متجذرة في عائلتي، قيمة العائله. لا لا، مش صحيح. لا لا، شنو مش صحيح؟ ال prestation اللي عملتها الماروك. اشرف حكيمي واشرف حكيمي. لا لا، ال prestation، اسمع. سامحني. اسبانيا، اي حد يحب ينتمي لاسبانيا ككوره يقول لك اسبانيا خير. حكيمي. لكن شو تليفوني قلت لك عاد. حكيمي. شكون حكيمي؟ اشرف حكيمي. إيه قبل المونديال واحد في اما هو طفل صغير، وقتاش قالها؟ قالها بعد Coupe du Monde، prestation تاع اللي عملتها. سجل المنتخب المغرب عمره 14. امين زاد يحسبها، يقول لك انا المنتخب الاسباني نجم ما نلعبش. هي قيمة العائلة خالد. اي زاد كيما قال محمد زاد. انا الماروك ضعيف. كي نغزر ال liste نتاع الماروك نلقى فيها زياش، حكيمي. كي جا ضعيف ما يختارهاش. صحيح، exact exact. برشا ملاعبيه معناتها. مغرية. مغرية تسهل لك راهو الحكاية، حتى كي القائمة ال fédération بتاع كي باش المغرب، تحكي بالضبط. مع الملاعب تسهل ولا يقولوا باش تلعب مع حكيمي، مع زياش، صحيح. بوفال، اما زاد منها. العائله اي عندها الدور، إي. ده العائلة عندها دور، كيفاش تاثر الملاعب، كيفاش تغرس فيه ممكن روح الانتماء للبلاد. معناها عندنا حتى نحن في تونس ملاعبيه كيك الحقيقه، معناها حبوا تونس وفضلوا على زاد منتخبات فما اخرى. فرق. حنبعل مثلا. فما فرق بين المايك. ما بين المايك، المايك. فما فرق ما بين انا نبعث لك invitation ونجيك ونكبر بيك، كيما انت اسبانيا ما عملتك حتى شيء باش تستقطبك. لا، هو يلعب مع اسبانيا. إيه، يلعب مع في اسبانيا. منتخبات سامحني. الشباب. شوف شوف. الصغار. في الصغار نحكي، هذاك يلعب في الصغار. لا، يعني équipe nationale يجيك مثلا المغرب équipe nationale senior يقول لك كيف تلعب معايا، اسبانيا ما تكلمكش. يقول لك انت باش تختار، بطبيعتك انت ليك الشرف تجيني، لكن هو اختار اللي شكون نقولوا نحن يدلوا، شكون يهز له moral ه، شكون يتلهى به، يحب سبحان الله. هي كيكا وتدخل فيها المنافسة والاغراءات نوعا ما اللي فما زاد حتى اغراءات ماديه، فما راه. لا، ما يعملوش اسبانيا وفرنسا، l'Europe ما مش يعملوش اسبانيا. الإغراءات. هكيك l'Europe الجزائر ما تعمل يعملش. فيها. الجزائر نحن إيه، نعملوها، الجزائر. هما لا. نحن لا، مش هو، هذا قلت لك الفرق. l'Europe، قلت لك الجزائر. نحن وما- عملنا قبل تو فرق ما ما عادش. بيننا وبين نحن نعملوا نقدموا اغراءات، هما قبل لا. تو ما عادش، قبل كانوا عندنا الفلوس، تو ما عادش مش فما على إغراءات تونس احنا. مادية. تونس حاجة اخرى، تونس نحن تويك الساحة فارغه، الساحة المحلية فارغة من يلا المواهب. فاصل باش نحكيو على نهائي الكاس.